مشاهدينا على قناة ميديان تيفي، مستمعينا بمحطة إذاعة البحر الأبيض المتوسط الدولية ميديان، ومتابعينا على صفحة الفيسبوك لقناة ميديان تيفي، نحييكم أينما كنتم. نقدم لكم عددا جديدا من موعدكم اليومي ساعة المونديال. مرت عاصفة الإقصاء المر والمبكر للمنتخب المغربي من نهائيات المونديال. تناسلت هنا وهناك الأسئلة عن أسباب ومسببات هذا الإخفاق. البعض تحدث عن سوء طالع، والبعض الآخر بررها بأخطاء التحكيم، وآخرون وجهوا بأسهم الانتقاد للناخب أو لبعض اللاعبين. لكن معظم الآراء سواء منها المحلية أو الدولية أشادت بأداء الأسود. في حصة اليوم عودة لهذا الخروج المبكر ولمنتخبات صنفت ضمن خانة المرشحين للظفر بالكأس. والبداية كما العادة قبل الخوض في التفاصيل العناوين. أسود الأطلس يضمدون جراح الإقصاء بين كأس العالم ويعودون إلى فورونيج لإعداد العدة لملاقاة الماتادور الإسبانية ومغادرة التراب الروسي برؤوس مرفوعة. عاصفة ردود الفعل لم تهدأ بعد التصريحات النارية للعميد بن عطية، والفيفا ترد على تصريحات نور الدين برابط بخصوص رغبة حكم مباراة البرتغال في الحصول على قميص البرتغالي كريستيانو رونالدو. زلزال آخر يهز أركان ملاعب المونديال. الأرجنتين تشرب من كأس الهزيمة المرة أمام كرواتيا بثلاثية. فوز يخول للكروات ركوب قطار دور الثمن الذي استقله أيضا المنتخب الفرنسي بعد فوزه على البيرو. من جديد أرحب بكم مشاهدينا ومستمعينا ومتابعينا على صفحة الفيسبوك، وأرحب كما هي العادة بضيوفنا الكرام في بلاتو ساعة المونديال. نبدأ دائما باليمين بصديقنا المدرب الوطني المغربي واللاعب الدولي السابق سعيد شيبة. أهلا بك، مرحبا مجددا سي سعيد. شكرا فؤاد. ومعنا أيضا كما هي العادة خلال هذه الأيام أصدقائي سي بدر الدين الإدريسي. أهلا ومرحبا بك. مرحبا بك فؤاد، مرحبا بجميع المستمعين والمشاهدين على إذاعة ميديان وأيضا على تلفزيون ميديان. وأيضا بصديقنا هشام الإدريسي المدرب المغربي. اهلا وسهلا الاخ فؤاد، وتحيه رياضيه لكم مشاهدينا الاعزاء. البارح تحدثنا ان الاصدقاء كلهم من مدينه سلا، يعني مدينه سلا حاضره بقوه، لا غير في غياب فريق الجمعيه السلاويه على القسم الممتاز. يعني انتم راه كتمثلوا كره القدم السلاويه في هذا البلاطو. احنا اليوم قاطره ديال كره السله الوطنيه افريقيا، وتعرف ذلك جيدا. على الاقل نجد عوضنا في كره السله. في كره السله الفريق الذي يسيطر على كل الالقاب، في انتظار ان يتعافى القدم إن شاء الله. ذلك فنتمنى. قبل أن نباشر بخصوص جديد هذا اليوم السابع من كأس العالم، هذه رسالة لكم ضيوفي الكرام وللشعب المغربي. نتابع. Assalamu alaikum, voilà un petit message pour remercier tous les supporters marocains dans le stade et en dehors, en ville, qui n'ont pas pu assister au match. Voilà, on est content, malgré qu'on soit éliminé, on a réussi à retrouver une osmose entre l'équipe nationale et les supporters, et voilà, c'est ça le plus important. Et j'espère que vous allez continuer à nous supporter pour les prochaines échéances, Inch'Allah. Merci. Salam alaikum, le message le peuple marocain. بغينا نشكركم اللاعبة كل شيء بغى يشكركم على السوتيان اللي عطيتونا في الماتش. البارح كان الجمهور معنا وكان الاتموسفير اكستراوردينير. بغينا حنايا اللاعبة كل شيء بغينا هذه العلاقة تبقى مع المنتخب. كيف ما شفتوا كاين الحمد لله بوكو ديسبوار، كاينين دراري بحال امين هاريت، حكيمي، حمزه مندي اللي غادي يعطوا بزاف، سفيان المرابط، بيان سور يوسف عيد بن ناصر، كلشي هاد الدراري اللي صغار. بغينا هاد العلاقه تبقى بين المنتخب والجمهور، وبغينا نقول لهم شكرا على المساعده
راه داكشي اللي شفنا البارح سيتي انكرويابل. وباش نقول لكم انا فرحان باش نكون مغربي وفرحان باش نشوف هاد الناس كاملين يساعدونا. وانكور ان غرو ميرسي ا فو. الله يعاونكم. Assalamu alaikum. Quiero dar las gracias a todas las personas que han estado con nosotros todo este tiempo, sobre todo por el apoyo que nos han dado día tras día. Es fundamental para nosotros, ya que aunque no nos hayan acompañado en los resultados, estamos muy contentos por todos nosotros. El esfuerzo que habéis hecho hasta venir hasta aquí es increíble y la verdad que intentaremos dar una alegría a todos vosotros en el último partido porque os la merecéis y bueno, daros las gracias de corazón, no solo yo sino todo el equipo y agradecido eternamente a vosotros. السلام عليكم. بغيت نقول له كلشي الجمعة المغاربة شكرا بزاف كيعاونوا في جوج الماتش في الكاس العالم وفي كلشي البريباراسيون. Quiero dar las gracias de corazón por todo el apoyo que nos habéis dado, por estar con nosotros en todos los momentos y bueno, sobre todo que quiero decir que todos los jugadores, todos nos sentimos muy orgullosos de la afición que tenemos y sobre todo de ser marroquí. Un abrazo a todos de corazón, muchas gracias. Muchas gracias. يقول الحارس مدير المحمدي وقبله أيضا حكيمي شكر الجمهور المغربي باللغة الإسبانية، شكر الجمهور المغربي وأكد بأنه يعني المنتخب المغربي سيبذل كل ما في جهده لإدخال الفرحة والسرور في هذه المواجهة الأخيرة المرتقبة في 25 من هذا الشهر أمام المنتخب الإسباني. سعيد شيبة، بادرة طيبة على أي من ربما المسؤولين الإعلاميين على الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم بتسجيل هذا التصريحات للاعبين اللي عبروا على الشكر ديالهم، الامتنان ديالهم للجمهور المغربي والثقة في المستقبل. واضح على ان الرساله اللي بعثها الجمهور رائع، سواء اللي انتقل لروسيا او من داخل الوطن، وصلت للاعبين يعني خصوصا في كلمه بوصوفه. يعني الامس كنا سنقول انه يجب البناء على هذا المنتخب من الناحيه الفنيه. تنظن على ان هذه العلاقه اللي نشات ربما في كاس العالم خصها تكون هي القاعده، ما تكونش مرتبطه بمناسبه كبيره في كاس العالم. يعني الدعم اللامشروط ديال الجمهور المغربي خصو يكون دائما موجود. هناك اختصاصيين في النقد في التحليل، الجمهور خصو يكون دائما وراء هذا المنتخب، خصوصا يعني كما قال بوصوفه ان كاين واحد مجموعه من اللاعبين شباب يعني اللي مبشرين. يعني فقط خصنا نساندوهم ونكونوا وراءهم وان شاء الله يعني الامور مبشره في المستقبل ان شاء الله. بدر الدين، صحيح انه هناك بعض الاخطاء تم ارتكابها، هذا اكيد، سواء على مستوى ربما الاعداد، على مستوى الاختيارات البشريه، ربما اخطاء اخرى جاءت من جهات اخرى يعني متداخله في هذا الحقل الكروي. مباراه كره قدم فيها حكم، فيها لاعبين اخرين، فيها خصم، فيها مجموعه من المعطيات، لكن ربما حنا نقولوا كندشنوا مرحله جديده للمنتخب المغربي على اساس انه غاب على كاس العالم لمده 4 نسخ. يجب ان نخرج بال يعني المفيد من هذه النسخه. كيف تقرا انت هذا الخطاب ديال هذه المجموعه ديال اللاعبين؟ منهم من سيغادر ك يعني مبارك بوصوفه، ومنهم من سيحمل المشعل كحكيمي والمحمدي مثلا. هي اولا رسائل صادره من القلب، وهي ايضا رسائل يعني مصاغه بمشاعر اعتقد جياشه، وكل من اسعف الحظ من هذا الجيل يتواجد على ارضيه الملعب ديال لوجنيكي بالامس. ليس حتى قبل مباراه ايران، ربما لمس الى اي حد ان الجماهير المغربيه متفاعله بطريقه رائعه وكبيره جدا مع جماهيرها. ما كناش يعني كنرميو الجمهور المغربي بالورود لما كنقولوا بانه جمهور ديال المواقف الصعبه يقف مع فريقه. هذا الجمهور هذا يعرف متى تكون هناك تأدية الواجب ومتى يكون هناك تقصير فؤاد. الجمهور المغربي عندما يشعر بان اللاعبين قصروا في اداء المهمه كيتفاعل بشكل سلبي معهم، ولكن عندما يشعر على انهم ادوا مهمتهم على الوجه الاكمل، لم يحالفهم الحظ لمؤثرات كثيره تكلمت على بعض منها، سواء تلك التي تتعلق بالفريق الوطني او تتعلق بالجانب الاخر، اما الفريق الخصم او لا الحكم او لا غيرها. انا كنعتقد رسائل الامل، رسائل اللي كتعبر على انه كاين هناك اليوم وشائج قويه. متمنياتي القلبيه انا شخصيا ان هذه الصوره اللي شاهدناها بلوجنيكي
ان تتكرر في كل مباريات الفريق الوطني، ماشي فقط في المباريات الرسميه، حتى المباريات الوديه مثل ما كنشاهدوا عليه المنتخب الفرنسي يتواجد جمهوره دائما باعداد قياسيه ومكثفه في كل مباراه من المباريات. نعم. هشام، ربما هذا خطه من قبل يعني الناخب المغربي، من قبل الاداره الفنيه للمنتخب المغربي، المسؤولين ديال الجامعه، يعني بتسجيل هذه التصريحات، لانه من بعد مباراتين للاسف ما شفناش تصريحات ديال اللاعبين في عقاب المباراه الاولى. كان ربما فقط مبارك بوصوفه اللي ادلى بتصريحات وسائل الاعلام في الميكسد زون، وايضا في اللقاء الثاني كانوا يعني المهدي بن عطينا ما سمعتش يعني تصريحات بالنسبه لباقي الوسائل الاعلام. واش هذا ربما خطوه باش يخرج اللاعبين من ذاك الضغط ويستعدوا للمباراه القادمه بمعنويات اكبر؟ واعتقد بانه يعني الرسائل لها اكبر من ودلالات يعني في العمق. نعم. لان بكل صراحه اليوم اذا تكلمنا امس على ان البيت يعني ديال الفريق الوطني المغربي اصبح نظيفا، فهذه وحده من الامور اللي كتخلي البيت المغربي يبقى دائما غادي في الطريق الصحيح. البادره يعني يشكرون عليها من اخذوا يعني على عاتقهم هذه المسؤوليه هذه. نظن بانه الكلام ديال بوصوفه يعني ربما لا تمعنا فيه اكثر في العمق، فهو يعني كلام مؤثر جدا، لان الفريق الوطني المغربي يمر من مرحله صعبه. سبقه تصريح واعتذار لبوحدوز بعد الهدف الذي سجل في ضد مرماه وقوبل بترحاب من طرف الجمهور المغربي. بعده جاء الاقصاء وبذلك خروج لاعبين يعني توابت الفريق الوطني المغربي تعتذر للجمهور المغربي. وانا اعتقد بان الجمهور المغربي اليوم اصبح يعني موقن، يعني شد اليقين على ان الفريق الوطني المغربي يبذل جهود يعني كبرى من اجل اسعاد الجماهير. ان تنتقل الجماهير المغربيه 46,000 يعني مشجع الى روسيا من اجل التسليه والمسانده، ويقصى الفريق الوطني المغربي وهناك مساندة ودعم، هذا يظهر على أن كل المكونات أصبحت الآن تتجه في اتجاه واحد، هو مصلحة كرة القدم الوطنية. وأنا يعني أشد بحرارة على كل مكونات يعني الجامعة الملكية المغربية من إداريين أطر تقنية ولاعبين على ما بذلوه. ممكن الحظ كما قلتي، ممكن أمور أخرى لعبت ليخرج الفريق الوطني المغربي، ولكن ما هو يعني حقيقي هو أن اللاعبون أبلوا البلاء الحسن من أجل يعني سمعة كرة القدم الوطنية والفريق الوطني المغربي والجماهير المغربية كذلك. رسالة بوصوفة كان اعتقد كاين واحد الاشاره اخرى، هو انه دعا الجماهير المغربيه والاعلام الى ان يساندوا الرموز ديال الجيل الحالي. يعني وهذا هو جاي سيسلم المشعل على ان المشعل سيمر من الاقطاب ديال الفريق الوطني. الشيء اللي تحدثنا عليه اظن بالامس، لان قلنا ان هناك مجموعه من اللاعبين اللي غيغادروا صفوف المنتخب، ما يقل ربما على 4 أو 5 عناصر اللي ربما تكون هذه اخر مشاركه لها، يعني كمبارك بوصوفه، كريم الأحمدي، ربما بن عطية اللي صرح ربما بآخر مباراة، وأيضا دا كوستا. يعني هاد العناصر غادي تسلم المشعل، والحمد لله أن هناك جيل آخر من اللاعبين قادر على تحمل المسؤولية. يجب فقط وضع اعتقاد أن هذا الخطاب يعني كرس واحد العلاقه متينه ما بين المنتخب المغربي الحالي والجمهور اللي كيتشبت يوم بعد اخر يعني بهذا المنتخب. الجمهور اللي كان حاضر كثير، اكثر من 20 إلى 30 الف متفرج تحملوا عناء التنقل الى روسيا، قد قدموا من كل المناطق من المغرب ومن دول اخرى. المشجعين اللي عاشوا يوما استثنائيا امس بالعاصمه الروسيه موسكو لمتابعه الاسود في مواجهتهم للبرتغال. بالرغم من الهزيمة ظل التفاؤل سائدا. كيف عاش هؤلاء المشجعون يوما استثنائيا سيظل مهما كان راسخا في الأذهان؟ من موسكو روبورتاج للزميل جلال بوزررة بكاميرا تامي والناس. جاءوا من مختلف الاتجاهات مزودين بمختلف وسائل التشجيع. ووجهتهم ملعب لوجنيكي بالعاصمة الروسية موسكو. حنا دابا في الصباح بقات لنا ساعتين قبل الماتش، لي بيس هما كاينين، المغاربه كلهم اوبتيميست اجي ندير واحد لو بتي تور وغنشوفوا. السلام سي الحبيب، رابحين ولا؟ رابحين ان شاء الله.
وقلت لي نفس الحال. ربحها ب1-0 بارك الله. بغينا واحد. بغينا قلت لي نفس الهضره. غنربحوا اجي دنيا بيان. اجي رابحين ولا ما رابحينش؟ عندي شويه ديال الامل اننا غنربحوا جيسبر. وهاد الزرق ديالاش؟ طاليان ديال البرد. هذا الزرق ديال البرد. معنا كذلك علي رابحين ولا ما رابحين؟ رابحين ان شاء الله. رابحين ان شاء الله. نتمنى ان جيت انت قول لي بحق تقول لي رابحين. نحن 10-0. 10-0 تشلى عليا. غير نص 0 صاحبي. جيسبر هاد الفرحه تبقى تمر الماتش. مع واحد المشجع عقلت عليه شفتو في فرنسا 98 ديما حاضر في لاكوب دي موند مع المغرب. اكزاكتومون. كنتي في 70؟ لا 98 وهذا العام ان شاء الله، وباقي لنا المقابله هذه ان شاء الله لا مازالنا جوج وهذه ان شاء الله تكون حاسمه ويكون واحد الانتصار. انا اللي كيعجبني بعدا فيكم ديما اوبتيميست. ديما ان شاء الله. ساكوت غير ما خاسرين. On n'a rien à perdre de toute façon, on n'a rien à perdre. راه سي رباح دونك ديجا الانسان يحضر لاكوب دي موند سي جينيال. دو موند ان روسي. باقي الامل. rien perdu باقي الامل ان شاء الله. ليلى غنغلبوا البرتغال ان شاء الله. ان شاء الله. اليوم غنتعادلوا الماتش الجاي ان شاء الله وغندوزوا للدوزيام تور. برومي. Le Maroc va gagner 4-2, c'est une prédiction. 4-2, c'est une prédiction. Quem vai ganhar? Marrocos ou Portugal. Por quê? Porque somos maiores. Vocês maiores. Sim. Mas são muito simpáticos. Sim, muito simpáticos. Vocês são uns adeptos espetaculares. الفوز على البرتغال كان مبتغى الجميع لضمان أمل الاستمرار في المونديال، أو على الأقل لنسيان كبوة البداية أمام إيران. اللونان الأحمر والأخضر اجتاح المكان، فتشجيع الأسود واجب لا مشروط بالنسبة إلى الجمهور المغربي. الأجواء داخل الملعب عكست حماس جمهور كانت انتظاراته بلا حدود. الترقب كان سيد الموقف وسط المشجعين المغاربة قبل أن تحمل الدقيقة الرابعة من المباراة ما لم يكن في الحسبان، حينما منح النجم كريستيانو رونالدو هدف التقدم للبرتغاليين. جموع المشجعين المغاربة تمنت أن تحمل أطوار المباراة ولو القليل من الأمل، لكن المواجهة أكملت دقائقها 90 وهي تمنح الفوز للبرتغال. الهزيمة الثانية للاعبين المغاربة في مونديال روسيا، ورغم أنها حكمت عليهم بالخروج المبكر من المنافسة، فهي لن تثني الجماهير المغربية على مواصلة المساندة. والموعد القادم يوم الاثنين في كالينينغراد في مواجهة المنتخب الإسباني. الله الوطن الملك كما قلتي سي بدر الدين، تقشعر الابدان بهذا الحضور الجماهيري يعني وترديد النشيد الوطني في ردهات هذا الملعب الجميل ديال لوجنيكي في العاصمه الروسيه الموسكو. كانت هذه رساله جميله جدا من الجمهور المغربي، يعني وقفه حضاريه، رساله للعالم
أن المغرب يواكب القرن 21 وأننا ربما لا نبتعد عن جماهير دول أخرى أوروبية أو أمريكية لاتينية. فؤاد، أنا وسعيد وهشام كنا نتكلم بالأمس، وربما استحضرنا عدد من المباريات اللي خاضها الفريق الوطني أو خاضها حتى المنتخبات الوطنية على مستوى كأس العالم، وربما سجلنا أنه لأول مرة منتخب يلعب في إطار كأس العالم بعيد عن بلده ويحضر هذا الجمهور بهذه الأعداد الكثيفة والغفيرة جدا. أنا شخصيا فؤاد كنت منشغل بما سيعقب المباراة، بمعنى في اليوم الموالي واش غتكون احداث، واش غتكون كذا، واش غتكون، طالما انه لغايه الاسف تم الترويج لواحد الصور مغلوطه على الجمهور المغربي من خلال واحد احداث معزوله كتوقع في ملاعبنا الوطنيه، ولكن لحسن الحظ ان كل شيء مر بطريقه رائعه وسلسه، وعبر على ان المغاربه مغاربه حضاريين ومغاربه يعني يستحقون انهم يكونوا فخورين اولا بلادهم، بلاعبهم، فريقهم الوطني، وايضا بشعارهم الازلي. كان اعتقد ان هذه رساله قويه وقويه جدا ممكن تغني عن كل تعليق، ولكن كتدل الى اي حد اننا يجب ان نتشبث فؤاد بمبدا أن نظل دائما نسعى من أجل نتأهل لكأس العالم. نعم. هذا هو الحديث رائع جدا. دابا هذا هو الحديث الآن. إذا بغينا نجازيو هذا الجمهور نبداو دائما هذا هو الحديث الآن. يعني هذا هو إن هناك مكاسب، يعني ارتكب كما نعود ونقول ارتكبت اخطاء الى غير ذلك، وربما خروج البعض يعتبره يعني مشرف، لكنه يبقى في نهايه المطاف اقصاء منذ دور اول، في الوقت اللي ربما الجمهور كان كيكمني نفسه، سواء هذا اللي تنقل للعاصمه الروسيه موسكو او الجمهور المغربي في المغرب وفي جميع في كل بقاع العالم. الان الحفاظ على هذا المكسب، استمرار العمل، استمرار العمل يبدأ من اللقاء القادم سي سعيد شيبة، لقاء المنتخب الإسباني. شنو ربما نحن ننتظروا من هذه المواجهة ديال المنتخب الإسباني في الوقت اللي شفنا بعض المواقع تتحدث عن ربما أن إيرفي غيقحم مجموعة من اللاعبين الاحتياطيين في مواجهة يعني ماتادور إسباني محتاج الفوز باش يمشي للدور الثاني. تنظن ان الاجوبه عند رونار ما كاينش تاكيد على انه غيقوم تبديلات كبيره. المنطقي انه غيبغي ينهي يعني المشوار ربما بواحد الصوره جيده جدا باش ياكد ربما المستويين في المباراه الاولى والثانيه. ربما التغييرات ما تنظنش انها ممكن تتجاوز 3 لاعبين الى 4 على اكبر تقدير، لان المنتخب علاش ما لعبوش نفس المجموعه سعيد؟ علاش ما لعبوا المنتخب ديالنا الكامل؟ لان مثلا اذا اعتبرنا رجوع حريث للتشكيل تغيير، او رجوع ربما سايس وجولوس يا اما بن عطيه او داكوستا، الى اعتبرناهم تغييرات، لكن ما تنظنش ان التنافسيه غادي تغيب. خصنا فريق تنافسي اللي غيأدي بشكل جيد وننهيو البطوله باش يكون لونشينمون يعني سلس. انا حتى في عمليه ربما توقف اللاعبين اللي كبار السن تنتمنى انهم في الفتره القادمه يستمروا في المعسكرات، انه يتم تاطير اللاعبين الشباب، انه ربما اللي باقي فيه ما يلعب. تنظن انا مثلا احمدي بوصوفه باقيين يعطيونا واحد بضعه اشهر كاين بيريود ترانزيتير، يعني كاس افريقيا على الابواب، يعني مرحله انتقاليه بعد حوالي 5 إلى 6 اشهر الان. انا غنزكي الكلام ديال الاخ سعيد في المتغيرات، لان اذا كان يعني وهذا شيء اكيد بن عطيه سيعتزل بعد نهايه المونديال. هو في المباريات الوديه اشرك ثنائيه داكوستا وسايس، ثم اشرك كذلك بونو اساسيا في بعض المباريات، اشرك حارث واظهر مباراه يعني متميزه في المباراه الاولى. ممكن هذه التغييرات اللي تحصل زياده على اللاعب منديل، لانه يعرف بان له مشكل في الرواق الايسر، فربما التغييرات هذه لن تكون مؤثره، لان اللاعبون كلهم يعني مارسوا في البطولات الاوروبيه، عندهم تنافسيه، عندهم حساسيه المباريات، ولكن لابد ان ياخذوا مباراه يعني رسميه مع منتخب كبير. اليوم امام المنتخب المغربي ان يزكي الاداء الذي قدمه في المباراتين مع تحقيق نتيجه ايجابيه لانهاء المرحله بمعنويات مرتفعه وتسود ان شاء الله عاوتاني الامور للمستقبل. انا ربما الجمهور اسس لثقافه يعني نبغي نقول بان اسس لثقافه الفرجه والامتاع والابداع في مسانده الفريق الوطني المغربي. هذه المساله لا بد وان تستثمر في مستقبل المباريات. نعود بعد الفاصل، سنعود لمواصله الحديث على يعني العلاقه بين الجمهور والمنتخب اللي رجعات. يعني انا كنظن شخصيا في لقاء ما المنتخب مالي كنا كنذكروا ان يعني يوم عيد اضحى والجمهور تنقل مدينه الرباط وكان حضر بكثره في الوقت اللي كان واحد العزوف. ما نساوش ان
ربما هذه غير واحد اشهر قليله كان عزوف ديال الجمهور وكان غضب للجمهور المغربي ضد اسود الاطلس. نحن لا نتمنى غضبكم مشاهدينا ومستمعينا ومتابعينا، يبقوا معنا، سنعود اليكم بعد الفاصل في مواد ومحطات اخرى من ساعه المونديال. إذن مشاهدينا مستمعينا متابعينا في صفحة الفيسبوك نجدد بكم الترحاب مرة أخرى. نذكركم أنه البرنامج سيستمر إلى غاية 12 ليلا، وبإمكانكم متابعتنا بعد ذلك في صفحة الفيسبوك في نصف ساعة إضافية سنتناول خلالها كل مواد وكل أحداث كأس العالم في الملاعب الروسية. تطرقنا في الجزء الأول من حصة اليوم من ساعة المونديال لعديد من الجوانب: الحضور الجماهيري، الرسائل التي وجهها لاعبو المنتخب للجمهور تحسما للمواجهة القادمة أمام إسبانيا. وبغض النظر عن الجانب الرياضي الصرف، لعل ما شغل الرأي العام المغربي أيضا في الساعات الماضية هي هذه التصريحات النارية التي صدرت عن العميد مهدي بن عطية الذي تطرقنا لها بالأمس. وهناك أيضا رد فعل الفيفا اليوم لبعض الاتهامات الضمنية الموجهة للحكم الأمريكي للمباراة من قبل نور الدين المرابط. الفيفا أصدرت بيانا رسميا لدحض كل هذه التهم، والتفاصيل من عين المكان معك زميلنا جلال. الكل كيقول بأن نجم المباراة الحقيقي هو نور الدين مرابط، سواء يعني داخل رقعة الميدان أو خارجها. نذكركم بأنه مباشرة بعد نهاية المباراة كان صرح اللاعب نور الدين مرابط بأن حكم المباراة الحكم الأمريكي كان طالب من لاعب بيبي بأنه يجيب له قميص كريستيانو رونالدو بعد المباراة، وحتى الاتحاد الدولي لكرة القدم قال بأنه عيتبع هذا الاتهام. ثم قضية مشاركة نور الدين مرابط في هذه المباراة. مسؤولين عن الجهاز الطبي للاتحاد الدولي لكرة القدم قالوا بأنهم يعني فوجئوا بمشاركة اللاعب، وقالوا أن ربما المسؤولين عن الجهاز الطبي بالجامعة الملكية المغربية لكرة القدم والمنتخب المغربي ما احترموش البروتوكول المتفق عليه مع جميع يعني الأجهزة الطبية ديال المنتخبات المشاركة في مباريات مونديال روسيا 2018. وقالت كانت هناك مجازفة وكان هناك خطر في مشاركة اللاعب في هذه المباراة، وقالت بأنها ستراسل الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم وتطلب منها شروحات حول هذه القضية وحول مشاركة نور الدين مرابط. كان هناك كذلك رد فعل من طرف الفيل برو اتحاد لاعبي كرة القدم اللي قال كذلك بأنه مشاركة اللاعب نور الدين مرابط كان فيها مجازفة، وذكر بحالة اللاعب الألماني كرامير اللي كان أصيب بارتجاج في الدماغ في اللقاء النهائي من المونديال الماضي ما بين منتخبات الأرجنتين وألمانيا. قضية اللي كتر عليها القيل والقال هنا في روسيا اليوم. المنتخب المغربي مباشرة من بعد نهاية المباراة مشى لمدينة فورونيج يعني حيث يتجمع المنتخب المغربي. كانت اليوم حصة تدريبية خفيفة لإزالة العياء، وغدا يبدأ المنتخب المغربي تحضيراته للقاء القادم بمدينة كالينينغراد أمام منتخب إسبانيا. إذن كانت هذه مراسلة زميلنا جلال المزرارة بخصوص مستجدات كل هذه الملفات البعيدة عن الجانب الرياضي وبعيدة عن الملعب. سعيد شيبة كما طرقنا لهذه المشكلة ديال نور الدين المرابط أثرت لغط يعني كبير حول يعني إذا ما كان يعني الجهاز الطبي اتخذ كل الإجراءات الاحترازية قبل ما يمكن اللاعب نور الدين المرابط المشاركة في لقاء البرتغال. بالفعل هو في تصريحه وفي اخبار اللي عطانا جلال كاين مستجدات على انه هناك بروتوكول متبع من طرف وكاين عليه اتفاق من الاجهزه الطبيه ديال كل المنتخبات. قال لك ربما الجهاز الطبي المغربي ما احترمش ربما دوك لي ديلي ديال لوبسيرفاسيون من بعد اي حاله بحال ديال المرابط. وهناك ايضا التدخل ديال الجهاز اللي تيمثل اللاعبين المحترفين اللي اعتبر انه ربما الجهاز الفني
غامر بصحة اللاعبين. فهذه أشياء جديدة اللي ممكن يكون عليها نقاش، كون نتأكدوا من المواد، نتأكدوا ربما من القوانين الموضوعة. فيما يخص طبعا تحت التصريح ربما بن عطية ما يمكنش نعطيه أهمية. نرجعوا ليه من بعد نتناولوا بعد هذا الجانب ديال نور الدين المرابط، لأن هشام كان هناك الاتحاد الدولي للاعبين المحترفين صدر بيان أيضا اللي احتج فيه على إقحام اللاعب نور الدين المرابط. واش الاحتجاج تم بناء على اطلاع على الملف الطبي ام انه فقط يعني تم هذه الاحتجاجات كلها صدرات فقط يعني بالحديث اللي في الردهات ديال الملاعب والكواليس ديال كاس العالم؟ واش يعني طاقم طبي اللي كيتراسوا عبد الرزاق الهيفتي وبالتجربه ديالو بالخبره ديالو كان غيغامر ويقحم لاعب وهو غير جاهز 100% اللي خاض المباراه في كره القدم؟ انا اعتقد يعني راي شخصي ممكن اللي عطى يعني حجم كبير لهذه الحاله هو التصريح ديال هيفتي بعد الاصابه بان اللاعب مطالب ب5 إلى أسبوع من الراحه. يمكن هذا هو اللي خلى هاد المسؤولين انهم يتحدثوا في هذا الموضوع اكثر ويتعمقوا فيه، ولكن ما اظهره المرابط في المباراه ابان بانه بصحه جيده الحمد لله. ادى مباراه في مستوى عالي، ايقاع سريع يعني ايقاع عالي جدا، ولكن يبقى ربما هو اللي كان يستاهل احسن رجل المباراه بدل من كريستيانو رونالدو. يعني منطقيا الكل تحدث على هذه القضيه هذه اخر. يمكن الا قلنا رونالدو يعني احسن لاعب غنسالوا لماذا ياخذ يعني كاس احسن لاعب في العالم. هي دابا كتشكل لينا في الحوار كؤوس ندخلوا في متاهات اخرى. خلينا في الموضوع ديال هذا موضوع اخر، هذا في الكواليس من بعد نتفاهموا فيه. رجعوا للحاله ديال المرابط. انا عشرت الدكتور هيفتي سواء كلاعب او كاطار يعني في الفريق الوطني المغربي كفاءه عاليه، ولا اعتقد ان الدكتور هيفتي سيقع في خطا يعني احترافي. نعم السي بدري لا يمكن انه غامر، لا يمكن انه جازف بحياه لاعب. يعني واخا تكون غتلعب نهايه كاس العالم لا يمكن ان تجازف بحياه لاعب الا لم يكن مستعد يعني باش يشارك. انا ربما غير ما اثرني هو التصريح ديال ايرفي غونار اللي قال ان اللاعب بغى يلعب ويعني وحنا يعني عطيناه الضوء الاخضر. ربما في هذه الحالات ماشي اللاعب اللي كيقرر واش هو اللي غيدخل يلعب ام الجهاز الفني. يجب ان نعود الى صلب التصريح اللي ادلى به الدكتور هيفتي وشرح فيه الواقعة والأبعاد والتداعيات. وقال بصريح العبارة على أنه حقيقة أنا لما تكلمت على 8 أيام أو 7 أيام التي تعطى باسم البروتوكول الطبي الموقع من طرف الأطباء والفيفا، فؤاد كان اعتقد على أن قال بصريح العبارة أن هناك من اللاعبين من يتعافون بطريقة أسرع من آخرين. طيب أنا أمشي معك أكثر بعيد سي بدر الدين، ويعني هناك تصريح آخر جديد لليوم أصدر منذ قليل فقط للدكتور عبد الرزاق الهيفتي بهذا الخصوص، نستمع إليه لربما كيجي ويزكي هذه المقولة ديالك. نتابع تصريح للدكتور عبد الرزاق الهيفتي نهار اليوم لوسائل الإعلام. Ce matin, j'ai un appel du président de la commission médicale, le docteur Michel Hogg. Le Michel Dog, donc il me dit voilà, donc il m'appelle, on était très bien, on était très content de partager pendant 5-10 minutes de discussion. Il m'a dit le problème c'est qu'on n'est pas content, les recommandations vous les avez pas respectées. Pourquoi le joueur a repris? Il fallait pas qu'il reprenne. Je dis il a repris, alors j'ai expliqué pourquoi, j'ai expliqué au professeur Ephraim, donc vous étiez au courant qu'il va reprendre. Parce que le professeur Ephraim m'a donné son accord, m'a dit c'est votre responsabilité, c'est à vous de décider, c'est pas quelqu'un d'autre. J'ai eu aucune pression, ni du président, ni du coach, c'est moi qui ai pris la décision. Au début, oui, j'avais dit aux joueurs, tu vas pas jouer, mais là, c'est bon, c'est ok, il rentre. Et je lui ai dit, écoutez, j'attends toujours un petit mot de votre part. Et là, je reçois encore une lettre, mais c'est pas signé par lui, c'est signé par le secrétariat en me disant, veuillez respecter les consignes de la FIFA. Mais les consignes, je les ai respectées, je les connais par cœur. بدر الدين يعني كما ذكر انه هناك واحد المساطر اللي كان تم التحدث اليها وتطرق اليها في مؤتمر للاطباء ديال المنتخبات المشاركه في كاس العالم، تم ذلك مدينه سوتشي منذ حوالي 5 إلى 6 أشهر. فيعني الدكتور كيقول انه تم احترام كل هاد المساطر وما كي يعني ما كيشوفش كيفاش التفسير ديال هذا اللغط
اللي داير بحاله اللاعب نور الدين مرابط. فؤاد، حتى نكون واضحين، العارف بالحاله والذي يتعامل مع الحاله والذي يشرف على الحاله هو الطبيب الخاص. حقيقه كاين هناك بروتوكول طبي وكاين هناك اجراءات يتم التقيد بها وهي عندها طابع عمومي، ولكن ممكن ان تختلف من حاله الى حاله. يمكن حتى لا تكلمنا اللي تكلمنا سعيد على الارتجاج ديال الدماغ، كيمكن يكون بمستوى عند لاعب ومستوى اخر عند لاعب. كيمكن لاعب يتشافى بطريقه سريعه ويعود الى حالته الطبيعيه، ولاعب اخر ربما يتاخر. في حاله نور الدين أمرابط، وهذا الكلام قالوا الدكتور هيفتي قبل ما يدخل، قال أنا اليوم أؤكد على أن نور الدين أمرابط بحالة بجاهزية كاملة، ولكن القرار سنتخذه ليلة المباراة بمعية الطاقم التقني. وحتى طبيب ديال الفيفا قال له أنت تتحمل مسؤوليتك في الموضوع، وقد تحمل مسؤوليته وظهر ولله الحمد أن اللاعب بحالة جيدة. نتمنى صادقين أنه ما تكونش هناك مضاعفات في الأيام القادمة، ولكن لاعب بحالة جيدة. نعم، إذا في عجالة سعيد حول الموضوع الثاني اللي كنت غتطرق ليه، حول التصريحات ديال نور الدين مرابط اللي تحدث على ما يبدو حكم المباراة الأمريكي طلب من بيبي أنه يسلم له يعني قميص ديال رونالدو كتذكار. مسألة مفاجئة، يعني مخالفة للتعليمات، يعني هذا أنك الحكم كيبين يعني التحيز ديالو أو التعاطف ديالو مع هذا المنتخب، والفيفا يعني أصدرت بيان رسمي لدحض كل هذه التهم. يعني اخذ الجد هذه التصريحات هذه بالفعل، لان كاين هناك تحذير او تعميم على الحكام، عدم الاتصال باللاعبين قبل المباريات، اثناء المباريات، عدم تبادل هدايا، وقميص ديال اللاعب بمثابه هديه، خصوصا انه كان بين شوطين على حسب يعني طبعا قول نور الدين أمرابط. لكن تبقى يعني تعليق هامشي مثل تعليق بن عطيه المبهم. احنا ربما تكلمنا على الأهم واللي هو مستقبل المنتخب الوطني والبناء على ما اكتسب ربما في هذه المباراتين، وان شاء الله توج بالمباراه الاخيره. تنظن انه ما خصناش نتاخروا كثير على هذه التعاليق الجانبيه. نشاهد بعد يعني التغريده ديال الفيفا والبيان ديالها الرسمي اللي تحدث فيه على ان يعني هذه المسائل هذه او ربما هذه التهم المبطنه الموجهه الى حكم المباراه، خصوصا وان يعني العديد من وسائل الاعلام الدوليه، لان ربما احنا كمغاربه نقدروا نقولوا انه كانت هناك ضربتين او 3 ضربات جزاء لم يتم الاعلان عنهما، لكن وسائل اعلام محايده فرنسيه عربيه المانيه ايطاليه يعني كلها تحدثت على ربما اخطاء تحكيميه بالنسبه للحكم ديال المباراه. هناك يعني ضربه ديال اليد، وهناك ايضا دفع لخالد بوطيب من قبل اللاعب فونتي في هذه المباراه. على اي الحكم كان قريب من العمليه وما يعني ما اعلنش على ضربه جزاء. نواصل إذن ضيوف الكرام ومشاهدينا مع مواد هذه الحصة. لعل كما ذكرت ما أثار الانتباه بعد الإقصاء وهو أن جل التعاليق ديال عديد من وسائل الإعلام يعني مشات في سياق أنها تشيد بالأداء ديال أسود الأطلس. عديد من المنابر الإعلامية الدولية اللي أثنت على مردود المنتخب وأبدت إعجابها بهذا المنتخب. الزميل جلال بوزرارة وفي جولة عبر شوارع العاصمة استقى مجموعة من الآراء بكل لغات العالم. نتابع. Morocco is very dominant in this game and another game with Iran. But bad luck porque in this game Cristiano Ronaldo I'm back. Yes. The next Mundial for Morocco. Good luck. Marruecos hizo un buen partido, lástima que no hizo ni un gol, pero nosotros hicimos fuerza por Marruecos y vamos Marruecos todavía. Sí, jugó bien Marruecos, muy bien. Muy bien, todo el tiempo al frente. Vinimos a alentar a Marruecos desde Argentina, queríamos que hoy ganen y que Cristiano hoy nos lleve 3 puntos, pero bueno, no pudo ser, pero jugaron muy bien, mejor que Portugal, se merecían más. Morocco did more pressure all the time. Yes, it was a good game. Yes, I think that Morocco played so well today, and I think that you decided to win today. But
happen in football. Yeah, this is the game. Maybe Morocco was better in the game, but in the end, Cristiano Ronaldo decided. Unfortunately, a fellow African team, Morocco, did not go through. We here Nigerians were actually hoping that a fellow African team would have actually taken us to the next round. But we were expecting better and hoping that the Moroccan team would actually have pulled in a little more weight. Morocco すごいパス回して本当すごいと思いましたね本当にはい Morocco can pass many times so I think Morocco would win but yeah unfortunately Morocco lose today but it's an amazing team it's strong yeah like too much teams here okay and good luck. Morocco should definitely have gotten at least a draw against Portugal. They were by far the better of the two sides, certainly in the second half. I mean, 下一场再继续努力 Football 胜利 Morocco. سي هشام انا هادو كاع اللي كيهضروا هضروا بلونجلي فهمتهم هضروا بالسبانيولي فهمتهم بقى لي غير هاد الشينوي وهاد الجابوني شنو قالوا ياك سباكيتي مزيانه هو جاي من شنغاي انا بغيت نعرف غير داك الشينوي هذا شنو قال وديك الجابوني الاخرين عرفتهم شنو قالوا على اي بان لنا واحد المشجع يعني من المشجعين اللي قابلهم السجاله البزراره حول هذا المردود ديال المنتخب المغربي وهو مشجع من الارجنتين شقيق ميسي لا ماشي شقيق ميسي ولكن مسكين ما غينعش اليوم لان من بين ابرز النتائج المسجله في اليوم السابع اصدقائي هو هذه الهزيمه ديال المنتخب الارجنتيني المنتخب الارجنتيني بنجومه الكبار وعلى راسهم ليونيل ميسي يعني احسن لاعب في العالم في العقد الاخير مره اخرى ربما قلنا التعادل ديالو في اللقاء الاول امام ايسلندا كان سحبت سيف عابره لكن اليوم يمنى بالهزيمه وبالثلاثه امام منتخب كرواتيا انهيار تام للمنظومه الكرويه الارجنتينيه في هذا الكأس العالمي لحد الآن. بالفعل يعني ربما خيبة آمال بالنسبة للمتتبعين ومشجعين ديال المنتخب الأرجنتيني لكن كان عندنا يعني توجس يعني بعد الأداء أمام منتخب إيسلندا وبعد ما شفنا المنتخب ديال كرواتيا في المباراة الأولى فالمخاوف كانت موجودة بالنسبة للمتتبعين الفنيين تجسدات على أرضية الملعب لأن اليوم كرواتيا ربما سيطر على المباراة بالطول وبالعرض تفوق في كل مجالات اللعب بدنيا من ناحية الانجاجمون مهاريا من ناحية أيضا التحكم في الكرة فتنظن انه غيكون منعرج ربما بالنسبه لهذا الجيل ديال الارجنتين وربما غتكون واحد الزوبعه كبيره وربما تعطينا مفاجات كبيره تخلي لاعبين توقف لاعبين ربما على المسيرات الدوليه ديالهم فغيكون زلزال اكيد في منظومه كره القدم الارجنتينيه. طيب هشام الارجنتين بنجمها كما ذكرنا ميسي باغويرو بايغوين بديبالا بكل هاد اللي كنتابعوهم طوال الموسم مع كبريات الأندية الأوروبية ولكن الأنظار تبقى مركزة بالأساس إلى ليونيل ميسي. كيف يمكن تفسير هذه الظاهرة؟ ميسي اللي يأتي على الأخضر واليابس مع فريقه برشلونة فاز بجميع الألقاب الممكنة والغير ممكنة مع الفريق الكتالوني لكنه للأسف هذا المردود ما كينعكش وما كيتكررش في المنتخب الأرجنتيني. شفنا اليوم ميسي كان غائب غياب تام على المنتخب وفي نهاية المطاف هزيمة قاسية ربما تعجل بالرحيل يعني في انتظار باقي نتائج هذه المجموعة الرابعة. هو مجموعة من المعطيات اللي أدت إلى هذا يعني الظهور الباهت والخافت ديال المنتخب الأرجنتين وأظهروه في المباريات الودية وخصوصا في المباراة الأخيرة ضد منتخب إسبانيا رغم عدم حضور يعني ميسي في المباريات إنما حضوره في المباراة الأولى ولا المباراة الثانية أبان بأنه ميسي كان غائبا على جميع المستويات وبان بأنه حتى الاختيارات ديال المدرب في تشكيل العناصر وكذلك تحديد التشكيل الأساسي بداية من الحارس إلى بعض اللاعبين لم يكن موفقا فيه وسوء تدبيره للمباريات. أعتقد بأنه هنا الاختلاف بين ميسي في الأرجنتين ورونالدو في البرتغال. ميسي في الأرجنتين صحيح أنه لاعب متميز لاعب عالمي ولكن ليس بالقائد الذي ممكن أن يحمل الفريق لما يكون في مراحل صعبة وبان من خلال حتى الأهداف التي تسجل على المنتخب الأرجنتيني حالة ميسي لا يحرك ساكنا نهائيا العكس
رونالدو لما يسجل على المنتخب البرتغال تجده دائما يحفز، دائما متحمس، دائما يعطي الدعم للاعبين. وفريق الارجنتين محتاج للاعب مثل هذا يعني الطينه ليعطي الدفء للاعبين. فاليوم اثبت المنتخب الارجنتين فعلا انه قاب قوسين او ادنى من الخروج من المونديال في فريق يعج باللاعبين يعني المتميزين، ولكن من سيستجمع هذه اللاعبين، من يعطي يعني فكر ليطبق اللاعب على ارضيه الملعب فهو غائب. حتى المدرب لا يملك التجربه الكامله ليكون قائدا لمنتخب سان باولي هشام يعني اللي قاد الشيلي باش يفوز بنسختين لكاس كوبا امريكا. بس لاعب الشيلي ليس هم لاعبو الارجنتين من حيث واش هذا يعني ان مساله اخرى اللي مهمه هو ان الاختيارات الكثيره كانت من لاعبين يزاولون في الدوري الارجنتيني. ونعرف ان الدوري الارجنتيني اما يكون من لاعبين في بدايه يعني الطريق ديالهم الى العالميه ومن بعد كيخرجوا او لا لاعبين اللي نهاو المسار ديالهم اوروبيا ورجعوا للارجنتين. هنا فين كاين المشكل. طيب الارجنتين ايضا ربما هذا تحصيل حاصل سي بدر الدين، لان الارجنتين كنا كنعرفوا انها عانت ولاقت صعوبات كثيره وانتظرت المباراه الاخيره باش تحجز بطاقه الترشح المباشر. اذا ربما هذه استمراريه ازمه هويه اللي كيمر منها المنتخب الارجنتيني صاحب اللقبين العالميين 78 و 86. والمؤسف انه وصيف بطل العالم فؤاد. لا ننسى لانه لعب نهائي امام منتخب المانيا والكل يذكر ذلك، مباراه مشحونه حسمت في الوقت الاضافي بواسطه جوتزي، والكل يعني امسك وقتها براسه لانه كان يتمنى لو ان ليونيل ميسي توج هذه المسيره الانطولوجيه ديالو على مستوى النوادي مع برشلونه، يتوج ايضا مع المنتخب الارجنتيني، على اعتبار انه دائما كان في صراع مع اساطير كره القدم الارجنتينيه، من ماريو كامبيس اللي قاد الارجنتين الفوز سنه 78 الى مارادونا اللي قاد الفريق سنه 86. انا اعتقد لا يمكن ان نطيل كثيرا الحديث على الارجنتين وننسى كرواتيا. كرواتيا اللي حققت اليوم امتعتني، وانا كنعتقد على انه بالمباراتين اللي قدمتهم كرواتيا امام نيجيريا ثم اليوم امام الارجنتين ربما كتعطينا الدليل القاطع على انها غتكون من الارقام الصعبه في هذا المونديال، وهي تملك ترسانه من اللاعبين المهاريين على اعلى مستوى في الدفاع في وسط الميدان وايضا في الهجوم. بغيتوا تعرفوا السبب علاش منتخب الارجنتين انهزم اليوم؟ كاين شي حاجه؟ شوف السبب، ها هو السبب. مالو؟ جلال بوزرارة كياخذ صوره مع ليونيل ميسي فين؟ طهران. قديم ولا حديثة؟ هذه حديثة ولكن ماشي مع ميسي بطبيعة الحال، مع شبيه ميسي. مع شبيه ميسي اللي هو السوزي ديال ميسي، وشاب ايراني وشبيه الخالق الناطق وشبيه يخلق من الشباب. احنا خصنا لا يكون كان فال سوء فال او لا تنغص على جلال لانه هذا في الكواليس قلت لك اخي جلال فؤاد بان جلال كيقوم بعمل كبير في روسيا، ولكن دائما تيقولوا له بانه كيرافق سوء الطالع، وهذا تهمه لا اقبلوا على جلال انا شخصيا. المهم دابا حنا دابا شفنا الهزيمه بالثلاثيه. اذا المنتخب اخر في المقابل اصدقائي اللي حجز المقعد ديالو للدور القادم الى جانب منتخب كرواتيا. المنتخب الفرنسي ربما تحسن المستوى ديالو، الاداء ديالو سعيد بالنسبه مقارنه المباراه الاولى امام استراليا. اليوم كان ايضا فوز على منتخب البيرو اللي جعل الديوك يشقون طريق للمرحله القادمه، رغم ان المستوى ديالو ما وصلش ربما المستويات اللي بينا في التصفيات ولا المباريات الوديه، لانه فريق شاب، فريق عنده امكانيات كبيره خصوصا في الشق الهجومي. نعم. بلاعبين موهوبين. تنظن انه هاد المستويات ربما المتوسطه ما خصهاش تغلطنا وما خصناش نستبعدوا، بقى نتمسك بالافكار ديالك ما خصناش نستبعدوا. نعم. يعني صعود المستوى ديال المنتخب الفرنسي مع توالي ربما الادوار. غتكملوا معك الفكره ونكملوا على مباريات اليوم وايضا مباريات الغد في اطار هذه النسخه 21 من كاس العالم، لكن عبر صفحه الفيسبوك. بعد قليل نطلب بطبيعه الحال من مشاهدينا الكرام من يتواصلون معنا عبر صفحة الفيسبوك. نحن نأتي ونقول لكم شكرا على حسن المتابعة وحسن الإصغاء على ميديا راديو، ونضرب لكم موعدا غدا بحول الله في الساعة 11:05 نلتقي بعد قليل عبر صفحة الفيسبوك. لا تذهبوا بعيدا.